لما بتوصلك غسالة هوفر الفول أوتوماتيك ال 8 كيلو وتخرجها من الكرتونة، بيكون معاها غطا أسود وورقة التعليمات الخاصة بالتركيب والتشغيل. لما تفتح باب الغسالة بيكون جواها خرطوم دخول المية، حامل خرطوم الصرف، لاصق دبل فيس، كليبسات، وسدادات بلاستيك لأماكن مسامير النقل، دليل المالك وشهادة الضمان ودليل استخدام وان تاتش. وبالنسبة للتركيب، حلة الغسالة بتكون مثبتة بمسامير عشان يحميها أثناء النقل، ودي بتشيلها وبتحط بدالها السدادات البلاستيك مع الاحتفاظ بمسامير النقل. في أسفل الغسالة بتركب الغطا باستخدام الدبل فيس والكليبسات، وده بيقفل الغسالة وبيحميها من الأتربة والقوارض. وعشان ثبات الغسالة واتزانها على الأرض، بتظبط الأرجل بالمستوى المناسب وتثبتها بربط الصامولة اللي فوق واللي بتلف عكس الاتجاه. وبعدها توصل خرطوم دخول المية بمصدر المية، وتوصل خرطوم الصرف بمخرج الصرف مع مراعاة الارتفاع المناسب ما بين 50 ل 100 سنتي. ولو هتركبه على صرف المطبخ، لازم تخلي خرطوم الصرف وضعه لفوق. دلوقتي الغسالة بقت جاهزة للتشغيل. وصلها بمصدر الكهرباء، وللتجربة تشغل الغسالة على التست مود بتحريك المؤشر جهة اليمين تاني برنامج مع ضغط طويل على زرار الحرارة temperature، وبعد كده تدوس زرار التشغيل start، وهتبدأ الغسالة في سحب المية وتشتغل. غسالة هوفر الفول أوتوماتيك ال 8 كيلو المتوفرة ب3 ألوان، الأبيض والأسود والسيلفر، بضمان 5 سنين. من العربي، صناع الثقة. العربي، صناع الثقة.